يلا ابويا صويدق، امشينا اليوم اروح اخطب لك بنيه بنت ابو الليل. ما دام انا بعد كبرت وخاف ياخذني الكبر، وخلنا نخلص من ذمتك. وين اخوي ابو الليل؟ ابو الليل صديق كذي بيطلع لنا. انا جايك اليوم خطابه لصويدق ابني، صار زلمه. صديق كذي، تعال شوف صويدق صار زلمه، واليوم جاي انا اخطب بنتك له. اهلا. السلام عليكم. هلا ابو حلاوه. حبيبي. شلون؟ صحتك؟ شلون امورك؟ شنو هالعريس هذا؟ اي والله. شنو اللي يخبل هذا؟ ايش طالع اليوم يخبل؟ احنا اليوم جايينك ترى خطابه اليه؟ لصويدق. اه. والله. والله يستاهل، هيك يدبرها عريس. دبرها. خوش زلمه. بالبركه. والله بيه البركه، صادق بيك البركه. شو اخوي يدور حلاوه بعد مساتين. هو ابو حلاوه ودور حلاوه. والله عمي ما اعرف، شايف الف خير ومبروكين وتوكلوا بالله، خذوهم وروحوا. يلا، مشكورين. هلا بيكم. مشكورين. هلا بيكم، هلا بيكم. ما كملنا. هلا.